سيره، اذا ما تعطيني كروه اذبك بمنطقة ام الكلاب، وعلى منطقة ام الكلاب اخلي الكلاب تاكلك. ما تندلينه؟ وعلى منطقة ام الكلاب اكبر واحد تاكله الكلاب. وين بيبي؟ هاي موجوده، وديك لا تعطيني كروه. والله وديك واذا اكلت الكلاب. لا ما. والله العظيم تاكلك الكلاب ولا يخلون بي شيء. هسه تعطينا لو نوديك لام الكلاب، منطقة ام الكلاب. ما تندلينه؟ لا عمنا يصير بي شيء. اقول لك انا دائما اضحكك وونسك محكيات، بس انت ما راضي علي. وين تاخرت؟ خلنا اوديك منطقة ام الكلاب. عليك يا عباس والله انا اتعارك وياك. هسه تدري منطقة ام الكلاب؟ امير حنزل. بس انا من هذا التصوير ما مسؤول عليك اذا عض الكلب لو اكل الكلب. يلا. اقول لك اذا عض الكلب انا ما مسؤول، راح نروح لمنطقه ام الكلاب. يلا. لا والله والحسين. اوديك والحسين، واذا عضك الكلب عمي اقرر. مو تروح فلوسك ملكك يروح اذا عضك الكلب، كلها املاكك تروح. وعلى من متعنيه للكلاب انت؟ عمي. عمي خلينا نزيد. يعني هسه تعطين كروه لو تريد منطقة ام الكلاب؟ يلا يلا. كروه لو منطقة ام الكلاب؟ راح اذبك بمنطقة ام الكلاب. يلا نتوكل هسه نروح، مو بعدين تقولين انا السبب. والله ابدا ابدا. أبداً؟ ما اتكلم الا البس الصبور. يلا. يلا فضاحه. يلا راح نروح لمنطقه ام الكلاب. يلا توكل.